السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كلشي بخير؟ كنتمنى ان شاء الله هاد la vidéo يلقاكم بخير وعلى خير. اليوم غنشارك معكم الحريشات ديال الكاكاو، كيجيو زوينين دغيا ان شاء الله كيوجدوا. هادو ديال ضياف الغفلة، خاص غير المقادير تكون موجودة في الدار. نتمنى ان شاء الله هاد la vidéo يعجبكم، وما تنساوش like وال partage وبالصحه والراحة. ونتمنى هاد الوصفات اللي كنقترح عليكم يعجبوكم وينالوا اعجابكم، وبالصحه والراحة. بسم الله. اليوم ان شاء الله غادي نتقاسم معكم واحد الوصفة كذلك ديال الحريشات ديال السميده. عندنا في المقادير بيضة، معلقه كبيرة ديال الكاكاو، قبيصه ديال الملح. هنايا مادام انني درت الكاكاو غندير نكهة ديال الشكلاط. عندي واحد الياغورت ديال vanille، هنا كاس الارب ديال سنيده، كاس الارب ديال الزيت، السميده نص كيلو قل شوية ما ديروهاش كاملة، وجوج خمارات. هي راه ساهله هاد الحريشات هادو. كنضيف عليه كاس الارب ديال سنيده، كاس الارب ديال الزيت. غنديرو هنايا النكهة ديال الشكلاط وياغورت ديال vanille. الا كاين حتى ديال البنان ديروه كيجي زوين. غنضيفو معلقه كبيرة ديال الكاكاو وقبيصه ديال الملح، وغنخلطو مزيان الكاكاو. غنخلطو مزيان الكاكاو مع باقي المقادير. هاد الحريشات هادو ممكن ديروا فيهم حتى الزبيب. هنا بالنسبة للسميده غادي نعبر معكم بالكيسان. بالنسبة لهذا الكاس راه عبار ديال كاس د العنبه. انا درت دابا كاس، غادي نزيد الثاني، والثالث، وحنا غنشوفوا الخليط كي غيكون. وبالنسبة للحريشات ديال السميده من الاحسن نبقاو نخلطو بال fouet ولا ب la maryse. من الاحسن ما نستعملوش كاع يدينا لان السميده ما خصهاش تعجن. والخليط ما خصوش يجي ناشف. هنا غادي نزيدو جوج خمارات، بالنسبة للسميده خدات ليا 3 الكيسان ونص. هنا غادي نستعمل غير الاصابع، ما غندلك ما والو، غير كنجمعها بيدي. الخليط هكا خصو يكون، لان باقي غنخليها ترتاح 10 دقائق. بالنسبة للحريشات غادي نفندهم شوية، غادي نديرو في الكوك وشوية غندير كنقادوهم. هنا بالنسبة لي غنديرهم في الكوك. والاخرين غادي نديرهم في سميده. بالنسبة للفران خليته كيسخن على 180. دابا فاش غادي نبغي ندخل هادو غادي نطفي من التحت، غادي نخليهم حتى كيتشققوا من الفوق عاد غادي نشعلو من التحت، راه دغيا كيطيبوا ما كياخذوش الوقت بزاف.